تمسكت ولن أترك في يوم حجابي، كما الزهراء أبقى بحضوري وغيابي. أبا الفضل، أنا ممتنة لقلبك الذي لم يفارقني ولو للحظة واحدة، الذي أنقذني من كل بحر متلاطم وأخذني إلى ساحل حبه. حقيقة اليوم لدينا مشاعر ممزوجة بالفخر والاحتفاء والاعتزاز لكوننا شاركنا في مثل هذا الكرنفال الذي ترفع له القبعة، حقيقة لما رأيناه ولما لمسناه من تنظيم وترتيب. فكل الشكر والتقدير لجميع المؤسسين والجميع العاملين لكي يظهر هذا الكرنفال بهذا الشكل البهي. كان احتفال جدا رائع، الفعاليات اللي كانت به لا توصف، يعني بجمالها واستعدادها، والاستقبال كان جدا جدا جميل، جدا مميز، جدا مميز من حيث التنظيم، من حيث النظام اللي وافقنا خلال جيتنا من أمس إلى كربلاء المقدسة، وفخورين بهذا العمل. كوني أب لطالبات مساهمات في هذه الحفلة، وكوني أحد القيادات الجامعية في وزارة التعليم العالي، وكوني ايضا مواطن انظر الى هذه الاحتفاليات بعين الاحترام والتقدير، لانه تعبر عن ثقافتنا وقيمنا ومستوانا الذي يجب ان يكون. الذين حصلت الموافقه عليهم في هذه السنه بسبب يعني الطاقه هم 3000، والذين سجلوا تقريبا 20000. لذلك في النسخ القادمه سنحاول أن نلبي تلك الطلبات. طلعنا على الدفعات السابقة شجعنا لترسيخ المبادئ الدينية والقيم في نفوسنا، ولتشجيع باقي الطالبات للامتثال بهذا التخرج. منصات العفاف باقتدار نرتقيها، وكل امرأة حب من الزهراء فيها، وإن الستر والعشمات من أم أبي. كل الجهود التي قدمتها تشكيلات العتبة العباسية المقدسة، بدءا بتشكيل مدارس الكفيل النسوية، انتهاءا بالأقسام الخدمية والفكرية والثقافية، كلها رسمت لهذا أو ساهمت في رسم فعاليات هذا المهرجان، وكان آخرها وهو أولها فقرة تكريم شهداء هؤلاء الشهداء الذين لبوا فتوى الدفاع، ولولاهم لما كنا هنا ولما كان هذا الحفل هنا. فرددوا معا أن العهد هو للعراق الموحد ولآية توحيده الكبرى سماحة السيد السيستاني. كأن الطهر فاطمة تنادي اتبعيني بالستر وبالحجاب دوما قلديني. شعور ممزوج بفخر وفرح وشعور بالأمان، لأننا تحت رعاية الكفيل، فهو كما كفل العقيلة زينب يوم الطفي من بعد أبيها، فهو كفيلنا الآن وكفيلي بالخصوص من بعد أبي. تأثرت بالزكية باحترام يقدروها بين الناس كلها. الحمد لله الذي هداني وإياهن، ولولاه ما كنا لنهتدي، لولا هداه وهديه وعطاياه لقد كان لقاء مميزا مليء بالذكريات الجميلة التي ستبقى خالدة في قلوبنا. شمعة الستر ما تنطفي اليوم القيام، تضوي دروب هالأجيال نحو الاستقامة، عباية الكل مرة زود وفخر عز وكرامة.